كيمو قرر اليوم بدل ما ينزل ويسمع فشة خلق الناس، راح عند المؤثرين على مواقع التواصل الاجتماعي وحب يسمع فشة خلقهم بحق ياسمين عز لما تناولت المرأة اللبنانية وزوجها الفينيقي. تابعوا معي. لو انت سيدة لبنانية جميلة هتقولي لجوزك يا فينيقي يا فينيقي. الفرعون بتاعنا احنا بس. هتأكليه تبول وفتوش ومنقوش، فتوش ومنقوش، وهو بالاخر هيركب لك الطربوش. ها؟ شو حكت هاي؟ شو حكت هاي؟ فهمتوا شيء؟ ولا أنا. ياسمين عز هزت ال social media هز، ما لقيتي تعالى هلا بلسان اللبنانية، ما شو بدك فينا؟ تبولاتنا وفتوشاتنا وحرين فيهم، إذا مقهورة ببعت لك صحنين DHL، شو بدك فينا؟ خلونا نشوف شو رأي أصدقائي عبر مواقع التواصل الاجتماعي بخصوص هيدا الموضوع، هل يا ترى هي معها أم لا؟ كيمو سمعني؟ شو رأيك باللي قالته ياسمين عز؟ ليكي يا ياسمين عز. خلصت من البنات المصريين وبلشت بلبنانيين. يعني انت مذيعة محترمة، مفروض تكوني عم تطلعي على شاشات ال TV تطرحي موضوع محترم، موضوع بيليق فيكي وبيليق بالقناة اللي عم تطلعي عليها، بس صراحة عم تتعدي حدودك. يسحلك المنقوش والتبولي وفتوش يا حبيبتي. مش انت بدك تقولي لنا كيف نتعامل مع رجالنا، نحن حرين. خص الغزل بطل في غير كلمة فينيقي ليه؟ بدنا نقول لهم يا حياتي يا عمري يا طبور قلبي يا روحي، هيدا الشيء بيرجع لنا إلنا. so خليكي ببلدك، واكيد مع احترامي لمصر لانه انت اصلا حتى المصريين منهم معترفين فيكي. لرامز جلال اللي هو ابن بلدك شرشح. خليكي ببلدك وما بقى تدقي ببنات لبنان ولا ببنات غير بلاد. عم تتدخلي بقصص ما إلك خصة فيها. البنات اللبنانية منا ناطرة نصايحك، وهي حرة تعمل اللي بدها اياه وتحكي اللي بدها اياه. مين بيقول لحبيبه فينيقي؟ اصلا اذا قلنا له هيك بيهرب. وانا كشاب لبناني اذا بنت بتقلي فينيقي اكيد بهرب منها. مش فاضيين لبيختك حبيبتي. انت ما بتمثلي ولا 1% من الشعب المصري حتى تحكي باسم الشعب المصري او تحكي عن بلدنا، لانه نحن ابدا ما حنقبل انه انت تحكي عن الشعب اللبناني، لانه هذا الشيء ما بخصك. تبول وما بعرف شو، انا برايي نظرية تبعك هي اهانه للعقل والكيان البشري كله. اسخف من هيك محتوى ما بقى يصير. يا ريت جوابك او رايك بتحتفظي فيه بينك وبين حالك وبس. خليكي بفرعونك. خليني اقول لك كمان انت ما خصك باسمك لا من قريب ولا من بعيد، لانك ياسمين. انت ما خصك بالعين. اختفي اختفي تبخري. ياسمين عز بعتقد وصلت الرسالة، يعني مفروض الإنسان اللي بيفهم وصلته الرسالة. ماشي حبيبتي، بعدي عنا، ما تقربي صوب أكلاتنا، خليكي في حالك، خلينا في حالنا، كرمالك وكرمالنا.